تكلمي لي على الفوز تاع مقرة البارح، كيفاه فرحتوا كيفاه؟ فرحنا وبات الطوموبيلات تتجارى والناس تتجارى، يعني فرحنا فرحه زينه. كي زاد فوينا، كي طلعت طلعنا، ما نقولكش. يعني النهار الاول يا خي زعما طيحوها فرد مره. قلت لاولادي شوف، انا شفت منامه تاع يا مقرة هي الروبه. قال لي ليه؟ قلت له قلت لكم راها جات مرة اسمها روبه تصلي بينا، تاع يا مقرة طالعه روبه. والله ان شاء الله يطلع الجزائر، ما نطلعوش قهني. احكي لنا على الفرحة تاع البارح الحاجه. فرحنا، لا اله الا الله محمد رسول الله. اللي قادر يجري يجري، واللي مش قادر كي انا راني مكسورة ما قدرتش. الله غالب. بيتنا نفرحوا، بيتنا زاهيين، الزقاريت، البريد، الحمد لله وزجاه. وش تقولي للناس اللي جابوا هذا الانتصار، هذه الفرحة هذه؟ الله يزيدهم ان شاء الله، الله ان شاء الله يزيدهم بالجري.